وقفت أمام حضراتكم في مثل هذه الأيام أقدم افتتاحية المؤتمر وقد رفعت يدي بشارة السلام، وأنا أتحدث عن السلام تبشيرا وأملا في الله، برغم أن وقتها الحرب كانت في ذروتها، وكان قلبي يرتعش ألما وخوفا وحسرة وعجزا على أهلنا في فلسطين. وقد فعل بهم الظالمين ما فعلوا من إبادة جماعية لم يسبق لها مثيل في تاريخنا الحديث على مرأى من أعين العالم كله. ووقفت مصر كعادتها كالأم المحصورة على ابنتها، ولا تعرف كيف تنجو بها من هذا البطش أو كيف تخرجها من فم الوحش دون أن ينهشهما الأنياب. تنظر لغزة العطشة الجوعة وتركض في كل الاتجاهات كركض أمنا هاجر في صحراء مكة وهي تبحث عن ماء لوليدها سيدنا إسماعيل عليه السلام، إلى أن فجر الله لمصرنا زمزم السلام بمعاهدة السلام بشرم الشيخ في الأيام الماضية على يد قيادة من الله عليها بالحكمة والرشاد والثبات وفصل الخطاب، ورئيس منذ اليوم الأول وضع الخط الأحمر أمام تهجير وتشكيك شعب فلسطين الشقيقة وتصفية قضيتهم العادلة، ووقف صلبا أمام ضغوط تنوء بحملها الجبال، فكان جهده وثباته داعما لمقاومة شعب فلسطين الباسل الذي واجه الموت والإبادة بثبات الجبل الذي لا يهزه ريح، باقيا في أرضه رغم كل محاولات الإفناء والإبادة. قتيلهم شهيد وحيهم حر، وها نحن نرى الله سبحانه وتعالى يوفي الصابرين أجرهم ويأذن للحرب أن تضع أودارها، ويمن على عبده السادس سيادة الرئيس بأن يتم السلام على يديه وفي بلده مصر وطن السلام. ومن أيام معدودات يمن الله علينا مرة أخرى ليتم افتتاح المتحف المصري الكبير على مرأى العالم كله وبحضور أفواج من العالم كله، لتدعو مصر بتاريخها العريق العالم كله للسلام ونشر المحبة واحترام الإنسانية وحقوقها كما علمنا أجدادنا وديننا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم. وإذ يضع فخامة الرئيس حجر الإنارة لافتتاح المتحف فينير كل أرجاءه بنور السلام، رامزا إلى أن الأمم لا ترقى ولا تبقى إلا وإن حرصت على العدالة واحترام حقوق الآخرين والسلام معهم، لا بالبطش ولا الظلم وفرض قانون الغاب. وهنا جاءت رسائلنا إلى العالم كله لنقول لهم: هنا مصر، هنا وطن السلام، منارة السلام، كنانة الأرض في أرض الله في أرضه، لا تعتدي ولا تسمح لأحد بالاعتداء عليها، لأن فيها شعب يحمي أعظم جيش، وجيش يحمي أعظم شعب، وبإذن الله هم في رباط إلى يوم الدين كما بشرنا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ومن هنا من محافظة الفيوم قلب مصر أم الدنيا نقولها لكل الدنيا: هنا مصر وطن السلام، هنا حضارة 7000 عام، هنا الطب السر دكتور مجدي يعقوب، هنا العلوم دكتور أحمد زويل، هنا الأدب أستاذ نجيب محفوظ، وأخيرا هنا معاهدة السلام بشرم الشيخ 2025، هنا دكتور خالد العناني مديرا عاما لليونسكو، وهنا المتحف الأكبر والأعظم بالعالم كله. وإني لأتساءل ماذا بين فخامة الرئيس وربه ليسخر له على يديه كل هذا الخير بعد أن ضاقت واستحكمت حلقاتها وفرجت على يديه، وكان الجميع ظنها لن تفرج. وإني أبشركم ظنا في الله لن يخيب، إن سنين القحط العجاف بإذن الله مضت، وأن الله سيمن علينا بأعوام خير ورخاء وسلام وعز لن نذل من بعده أبدا. اللهم احفظ البلاد والعباد، والحمد لله رب العالمين. مع تحية العلم.